السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله باذن الله غنوجد بطبوط وغنشاركو معاكم. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل عليه وسلم. خديت 3 ديال الزلايف ديال الفورص، زلافه الفينو، معلقه الخميره، معلقه السكر، شوية الملحة، وغنخلط العجينة بالماء دافي. بعد دابا الجو بارد، غنخلط هكايا العجينة، غنعجنهم هكا شوية، ندلكهم نيت شوية، ولكن ما غاديش نخليها قاصحة، خصني نخليها رخوه العجينة هكا. قد ما انا كنعجن وانا كنزيد في الماء لتن نحصل على ديك العجينة. ها هي بعد ما غنعجنها غنعاود نتلاقى معاكم. ها هي فاش عجنتها شتيها، دهنتها بالزيت، خليتها تخمر. هي هذه. وهي البنات بعد ما خمرت العجينة هي هذه، هكا تخرجت منها الهواء هكايا. ودابا غنقرصها، دهن يدي بالزيت وغنقرصها. شي العجينة راها رخوه، خصها تكون على هذا الشكل هكا، ما تكونش قاصحة. دهني يديك بالزيت وراه تمشي معاك العجينة، ما تبقاش معذباك. او كنقطعهم هكا كله، وعلاش بقى يقطعهم كبار صغار، انا درتهم هكا متوسطين. صافي بهاد الطريقة هذه. وكنحط في درت الفينو مع شوية ديال الفورص، خلطتهم هو باش غنقرص. صافي هكا غنحربلهم هكا، يعني نلولبهم خبيزات، وغنخليهم شوية هكايا. هادو مع العجينة رخوه، ماشي ضروري تخليهم تيرتاحوا، ولا داير مرخوفه العجينة، ساهلين في التقراص ولا. صافي غادي نبدا نكرسهم هكا. صافي كنحط واحد المنديل هكايا مفرش، كنحطهم عليه، وهكا نستمر تنكمل هذوك الخبيزات اللي عندي. هاد البطبوط هذا راه في هاد الشهر الفاضي اللي كيبغي يتسحر به ولا هذا راه مزيان، جرطب ومهوي وخفيف من الداخل. صافي غنستمر تنكمل هذاك الخبيزات اللي عندي كلهم. بعد ما غنكملهم غندوزو للمرحلة ديال بعد ما يخمروا شوية. هي راه خامره العجينة، غادي نخليها واحد شوية. دابا خمرات هي هاهما بعد ما قرصتهم خليتهم غير واحد شوية، طلعات فيهم الخميره، ما خليتهمش بزاف، غير شوية. صافي وغندوزو باش غنطيبوه. بسم الله، حطيناهم يطيبوا هكا الكريسات بعد ما سخن الفراح. حطيت الكريسات كيطيبوا، وهي كي حطيناها نقلبهم هكا، وكنبقى ندور فيهم هكايا باش كيتحمروا، وتكون العافية ماشي مجهده باش ما يتحرقوش ويبقاو خضرين. صافي كتبقى تدوري فيهم هكا حتى كيتنفخوا. صافي نستمر هكا تنكمل هاد الخبيزات اللي عندي. شتيها هي كتحطيها كتنفخ ما شاء الله. شتي خصهم يتخبزوا على نار مهيله، وكنمسح المقله باش داك الطحين ما يبقاش لاصق ليا في الخبز، وكيتحرق كيعطي واحد الريحة. صافي كنمسح المقله وكنعاود نرمي فيها الخبيزات. هما هادو البنات الفيديو ديالنا اليوم، وها الشكل النهائي ديال البطبوط ديالنا. شتي كيفاش كيجي رطاب وخفيف، ها انتم كما كتشوفوا، وخاوي من الداخل. نتمنى البنات يعجبكم هذا الفيديو هذا، وإلا عجبكم ما تنساوناش الدعم. جزاكم الله خير وعواشركم مبروكه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.